كمل. ايه اسمع. كما كتب بنوا دالماس الخبير الكبير في المنطقة المغاربية الأسبوع الماضي في لو بوا، بينما أصبحت السياسة الواقعية مرة أخرى ضرورة للبلدان المحرومة من المواد الخام، الدول الأوروبية اللي ما عندها والو، والمعتمدة على حسن نية مورد أو آخر. بالنسبة للجزائر العاصمة فهي موجودة الرغبة في أن تكون في طليعة الحرب الباردة التي تخوضها لتكون إحدى عواصمها في موقع متقدم في القارة الأوروبية. خذت كل شيء. النتائج بدأت في الظهور على الرغم من الصعوبات الاقتصادية الهيكلية لاقتصادها. يمكن للجزائر أن تتباهى. اسمع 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 يا الجزائري، واسمع يا العياشي شنو غادي يقول على الدولة هذه. قال لك يمكن للجزائر أن تتباهى بميزان تجاري سليم، ما كاينش الكريدي، مع فائض قدره 3.5 مليار دولار بين يناير وابريل، يعني ما بين يناير. عندك الصحة يا سلطان، أنا جاهل وأنت تصب تصب. سير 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 يا الخانز. قال لك ما بين يناير وأبريل، يعني هاي فترة 4 شهور هذه عندها 3.5 مليار 2023، حيث تمثل الهيدروكربونات 93% من الصادرات. إنهم في الرباط على دراية بكل هذه الشخصيات. الرباط عارف هذا الفيلم كامل، واستعادة الأرض الدبلوماسية المفقودة التي قامت بها الجزائر العاصمة. يعني الجزائر استحوذت، هي اللي خدت الأضواء، وقال لك وهذيك الأرض الدبلوماسية المفقودة ردتها. وعلى الصعيد العسكري، اسمع في العسكر شنو كاين. علاش محمد السيس خواف؟ لانه قرب صافي حياته، هو ما بقاش عسكري، ما بقاش رئيس اركان شو الباب ديال العسكر والتخربيق، صافي ما بقاش هو الرئيس الاعلى الاركان والتخربيق، ما بقاش، صافي مشى. فهو خايف على قزيبته. عندكم صحاب زعما هو كيقول لهم انا هو صافي ما يبقاش مازال هو القائد الاعلى للقوات المسلحه، خايف على قزيبته، صافي هادشي اللي كان. هو باغي يموت في سلام. خلوني نموت في احضان ابا زعباره، راه كينفخهم بالميسكيلاسيون، كيضرب التراك وداك الشيء، كيضرب البانكا كيضربها ودار البزازه، خليه يبقى يرضع البزيزيلات. فقال لك اللي دارتها الجزائر العاصمه، يعني خذت لك الارض الدبلوماسيه المفقوده. وعلى الصعيد العسكري اسمع، رصدت عده اجهزه استخباريه تحركات جماعيه للجيش الجزائري مطلع يونيو، يعني فهاد يونيو هذا يونيو شهر 6 الجاري على الحدود مع المغرب. لا الرباط ولا الجزائر يريدان صراعا مفتوحا، لكن فقط في حاله ما تبون اللي كيقول لك هذاك غير واحد الدرويش حنين، واحد الدرويش. اسمع شي يدير الدرويش يستعرض قوته. إن ملك المغرب يراهن الآن على التهدئة. دابا نقول لك كلمة ديال الحق، حنا المغاربة مستعدين للحرب.